هاد السيمانة غدوز كحلة. النهار الاول داز عادي من غير داكشي اللي شفت في الدوش. مي في الليل ما نعستش، بديت كنحلم شي حلمات ما عرفتش واش داكشي واقعي ولا غير احلام. وملي فقت الصباح لقيت راسي مسيق وما حاملش راسي. الدراري غادي يفهموني علاش كنهضر، ما علينا. مشيت دخلت ندوش، مي هاد المره ما وقعش ليا بحال البارح. دوشت عادي واخا كنت مخلوع، ولكن زعمت لغد ليه الدار كانوا دايرين خرجه على زمود غيدوزو شي يومين تما. وقررت انا ورشيد نبقاو غير في الدار باش نشوفو شي حل لهاد الحريره اللي انا فيها دابا. في الاول جاتهم في شكل كيفاش ما بغيناش نمشيو معاهم، مي قدرنا نقنعوهم بلي عندنا شي بروغرام ما خصناش نفلتوه. المهم خلاو لينا شي لعيبات ديال الفلوس ومشاو. داك النهار بقينا كنقلبوا في الانترنت على شي حل، مي والو. من بعد رشيد عيط ليه با باش نمشي نقضي ليه واحد الغرض في الرباط، ووعدني باش غيجي في الصباح وانا غادي نبقى بوحدي في الدار. وقالت ليه غير سير ما تخافش عليا، راه كاين اللي ونسني. اودي كتات لهم كضحك. المهم مشيت معاه حتى لاكار باش يركب، وملي كنت راجع مشيت للكورنيش وبقيت مريح وكنخمم. واحد اللحظه سهيت وهو يريح حدا واحد الراجل كبير ولحيته بيضاء باين فيه مدوز. قال لي من قبيله وانت هنا مالك غاساهي وكتبان مهموم؟ قالت لي الا عاودت لك محال تيقني. قال لي غير هضر، وانا نقول مع راسي اش غادي نخسر الا عاودت ليه. المهم ارتحيت ليه وبديت كنعاود ليه شويه، وهي تقول لي واحد المراه مالك ولدي كدوي غير بوحدك؟ بوحدي؟ تلفت للسيد لقيت غير البرد. وات فاك، المراه كانت باركه في الكرسي اللي جنبي شي نص ساعه وانا داوي غاب بوحدي. اواه واش بديت كنتسطى ولا شنو؟ نط وقصدت الدار، وهذا غير البدايه. ملي قربت للدار قلت نمشي نقصي عند واحد كيصوب المسمن حدانا تما، وكانوا ورايا جوج رجال كيهضروا على شي ولد كان مسكون وجربوا معاه كاع الحل والو. وفي الاخر تسطى. انا كي سمعت هاد الهضره تسدات ليا الشهيه، وبقيت كنقول مع راسي شتي الزعامه ديالي فين وصلتني؟ انا اللي كنت ناوي نضحك وننشط في هاد الصيف، شوف فين وصلت. واش درت شي ذنب نستاهل عليه هادشي يا سيدي ربي؟ جمعت الوقفه وخلصت السيد، واخا ما كليت والو ما كانش عندي منين ندوز ليا. وقصدت الدار، فاش دخلت بديت كنشم ريحه الحراق. اواه اش هادشي؟ حليت الباب ودخلت بالزربه، قصدت الكوزينه ولكن ما لقيت والو. الحمد لله، كنت غير كنتخيل. صافي نسيت هادشي ومشيت للبيت، شعلت البلايل وبقيت كنقصر. وداك الشعور ديال انني بوحدي ما بغاش يفارقني، وكنسمع دقيقي في الدار. هادشي كله بقيت كنحاول نقنع راسي باللي غير كنتخيل، وانا ما قادش نوض نشوف اش وقع حتى داني النعاس. وملي فقت لقيت راسي مشلول. نار اش هادشي؟ هزيت عيني وهي تبان لي ديك ختنا ديال الدوش. صافي انا العقل طار من بلاصتو، كل ما كنتش مشلول كنت لحيت من الشجب. ما دواتش معايا، مي عينيها خلاوني نغيب عاوتاني. وملي فقت لقيت جنابي كلهم زرقين والحمي معضوض وعنقي فيه شي قمشات. وات فاك، ضربت على المكانه لقيتها هي لا ستة. ويلي اش هادشي كامل ومازال ما طاح الظلام. ومن قل الزهر ديك العشيه تقطع الضوء، وهادشي كله مازال صابر وكنقول دابا يفرج الله. مهم مشيت للحانوت جبت الشمعة ودرت لي كيت وخدمت الراديو في التيلي. واحد شويه وانا نسمع الباب كيتردخ. اواه اش هادشي؟ ياك انا زدت الباب قبل ما ندخل. بديت كنقرا القران ولساني غادي وكيتقال. شويه الشمع طفى غير بوحدو وبدات تقرقير في الدار، وانا ما بقيتش كنشوف والو. وحسيت براسي ترفعت، بغيت نغوت مما قدرتش. واحد شويه وانا نسمع صوت ديال واحد المرض واليه في ودنيا. قالت لي ياك انت واعر، ياك اليوم غادي تخلص. وانا انتهزت من الارض وتخبط، وعاودني تهزت وتخبط. من بعد ما بقيت عاقل على التوزه، ما غنفيق حتى الاذان ديال الصبح. من تما ما بقى جاني نعاس، بقيت حل عيني حتى الصباح. ضربات ديك الدنيا وانا سمع الدقان في الباب. في الاول ما بغيتش نحل، كيحسب لي غير كنتخيل الحاو تاني. شويه كنسمع الصوت ديال رشيد، حليت معاه. شافني في ديك الحاله قال لي مع من ضربته مسخوط. قالت ليه تاش من ضربه صاحبي؟ قال لي مال وجهك هكا. مشيت ضربت طله في المرايه وانا نلقى حالتي حاله كل دمعات وعينيا زرقين، مهمه فيا ما يتشاف. غسلت وجهي ومشيت ريحت مع رشيد. بقينا داويين وقال لي بلي خصنا نسافروا عند واحد الفقيه نعتوه ليه شي ناس. وهاد الفقيه كان في سيدي بنور وقاطع يدو من يد الرحمن، وكيعاودوا عليه بلي مشعبد واعر. من بعد مشيت ندوش وخليت رشيد كيوجد الفطور. وملي ريحنا قلت ليه علاش انت ما وقع لك والو؟
غير انا بوحدي اللي تمسيت. قال لي راه انا محصن راسي حتى شي حاجه ما غادي توقع ليا. قلت ليه ياك ولد العبد، ديك الساعه حسني حتى انا، عاد جرب عليا هادشي. قال لي اللي عطا الله عطاه، دابا نوض جمع الوقفه يلا نشدو الكار. هي هذيك، مشينا للمحطه قطعنا، بقينا كنتسناو الكار حتى جا. من بعد شدينا الطريق، ديك الساعتين دازت عليا بحال عام، الطريق كامله وانا غير كنخمم. ملي وصلنا قصنا واحد الدوار، وهذاك الدوار العالم ديالو بوحدو حتى هو، بنادم مجردل موسخ، وكل جوج خطوات تلقى جوج عيالات منهدفات يا ربي السلامه، والبعالة فيهم قلت لحيه. كاين اللي كيدوز حداك عريان، ولا كان لابس شي حاجه كتلقاه لابس تريكو بوحدو، وفين ما ندخلو مع شي دريبه يخرج لك شي بعلوك يقول لك عمي عطيني درهم. وصلنا لواحد البراكه غير تشوفها فيها كتزرع فيك الرعب. وملي دخلنا لقينا بزاف ديال العيالات، ها اللي باغا تزواج، ها اللي باغا تسحل لراجلها. المهم ما تبقاوش تيقوا في العيالات بزاف. 3 ديال السوايع هنا كنتسناو في نوبتنا، وعاد وصلات. دخلنا للبيت وحنا نلقاو واحد الشارع، البيت عنده كامل مجامر ودخان. قال لي جلسة زهير. انا تعجبت وقالت لي باش عرفتي سميتي؟ قال لي ريح، وبلا ما تبقى تسول انا عارف لاش جيتو. ما نكذبش عليكم، كنت غادي نديرها في حوايجي. وحتى رشيد براسو تخلع، وكيفاش هاد خونا عارف علينا كل شيء. المهم قلت ليه دابا استفقيه، تقدر تقول لي شنو وقع؟ قال لي انتم حضرتوا جنيه، وماشي اي جنيه، راه الملكه ديال واحد القبيله اللي حضرتو. وانا بشرك غير ملي مازال باقي عندك العقل ومازال حي راك مرضي. قالت لي واش كاين شي حل؟ عطاني واحد الحجاب قال لي علقو بعنقك، هاد الحجاب غادي يبعدها عليك 3 ايام، وفي هاد المده خاصك تمشي عند واحد الفقيه في الصخيرات، ولكن غادي تكون طريق صعيبه حيت هاد الملكه غادي تصيفط الجنون اللي معاها باش ما يخليوكش توصل عند هاد الفقيه بخير وعلى خير. وقال لي بلي السيد اللي في الصخيرات غالي وغادي خصك شي 40,000 درهم باش يفكك. المهم خديت داك الحجاب وعطيته 100 درهم وشدينا الطريق في حالنا. فاش علقت داك الحجاب حسيت براسي شويه مرتاح، ولكن عندي غير 3 ايام وخاصنا نمشيو للصخيرات بكري. وفاش كنا راجعين صونات ليا الوالده، الو زهير لاباس؟ كنت باغي نقول ليها ما لاباس ما والو، ولكن شديت فراسي وقالت ليها كي داير الجو عندكم تما؟ قالت لي والله ولدي ما مرتاحه من جهدك. قلت ليها ما تخافي ما والو، راني بخير، ها رشيد معايا سولي. المهم قالت لي بلي غادي يدوز شي ايام تما، وسالت معها الهضره.